السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله بغيت نشارك معكم هاد ال hachoir اللي زوينة وعمليه. المهم انا نفعتني بالنسبة لي انا، هذه ماشي ديالي، هذه ديال الاخ ديالي، ولكن حيت كنت عنده نفعتني بزاف في شحال من حاجة وبغيت نشاركها معكم. بالنسبة للكاس ديالها راه ديال الزجاج، كطحني فيها اي حاجه. المهم اي حاجة اللي كتجي اللي مهم ما غاديش هي ما كتدعقش بزاف. كيف ما معروف ان les hachoirs كاملين ما كيدعقوش، كتبقى الحاجة طريفات او حبيبات بحال الكاوكاو كيولي concassé. بالنسبة للجنجلان ما غاديش تطحنوا لكم باش. المهم انا الحاجة اللي طحنتها ودارت جات معايا مزيان غادي نقولها لكم. بالنسبة للجنجلان راه ما كتطحنوش مزيان، ما كتدعقوش. كاوكاو كذلك. المهم اي حاجة اللي غتدعق راه ما كتدعقش تما، ما كطحنش زعما، كتولي بودره. الا كانت شي حاجة اللي غادي تولي بحال هكا حبيبات، هذه غادي تنفعكم فيها بزاف. كما هو معروف على جميع les hachoirs انه غير بحال كيقردوا لك الحاجة باش تبقاي نتيا كتقردي الحاجة هكاك كياخذ لك وقت كثير. كيف ما كتلاحظوا هنايا انا خدمت بها القزبور، المعدنوس، تصوروا صوبت بها البقوله اللي هي الخبيزه او هذا، صوبت بها تبارك الله. كنبقى نقطع كيعيا ويديا في جوج ديال ما كملاش 5 دقائق، صافي كانت البقوله راها مقطعه ورقيقه وزوينه. بالنسبة قلت لكم القزبر المعدنوس رائعة صافي، وكتحتفظوا بها في المجمد القزبر ديالكم والمعدنوس ديالكم. بالنسبة للبصله كذلك، بالنسبة للفلفله حتى هي رائعه. تقدروا ديروا فيها حتى الكفتة ديال اللحم، كفته ديال la dinde. المهم انا ما جربتهاش ولكن تقدروا ديروا فيها داكشي. اصلا معروف على les hachoirs كي غادي تطحن لكم اي حاجه، غير هو ما خصكمش تقلوا عليها. حاجة واحدة اخرى اللي نبغي نشاركها معكم انكم ما تبركوش بزاف على بحال les Moulinex العادية اننا كنشعلوها ونخليوها تخدم. لا، هذه كتبداي تبركي وتهزي يديك، تبركي وتهزي يديك، تبركي وتهزي، كيف ما كتلاحظوني انا كندير. وبالنسبة الا كنتو بركتو عليها وخدات واحد المدة بحال كيسخن الموتور ديالها، صافي كتخليوها غير كترتاح وتعاودوا تخدموها، لانها automatiquement غير كتسخن صافي كتحبس راسها على ما كيبرد الموتور عاوتاني كتخدم. فلهذا حتى الا حبست معكم ما تقولوش بانها راها خسرات ولا شي حاجه. هادو هما بغيت نشارك معكم الحاجة اللي مزيانه والحاجة اللي ما مزياناش فيها، هذا هو اللي كاين. بالنسبة للكاوكاو اللي خدمته انا السلو ها زميته مزيان، تبارك الله دغيا نفعتني باش خدمت السلو ديالي. ايوا هذا مكان هذا. المهم بغيت نقاسم معكم هذه التجربة هذه ونتمنى انها تعجبكم حتى نتوما وتستافدوا منها. هذه خديناها في promotion، كانت promotion. المهم هذا هو الشكل ديال الكاوكاو كيف ما قلت لكم. الا عجبتكم حتى نتوما بغيتو اي معلومة عليها غير خليوها لي في commentaire، انا غادي نسول الاخ ديالي منين خداها، ولا كانت promotion بغيتو تاخذوها مرحبا. انا هذا راه ماشي اشهار وماشي شي حاجة، انا المهم حاجة كتعجبني كنبغي نتقاسمها معكم، هذا هو اللي كاين وهادشي اللي كاين. بغيتو اي معلومة غير. خليوها لي في ال commentaire، وان شاء الله انا نتواصل معكم. غادي نعطيكم يا اما الرقم ديال السيد ملي خداها الاخ ديالي، كتوصلكم حتى للدار. كيف ما قلت لكم دائما، غير نبغي انا ندير اي فيديو تيكون صداع، تيكون الغوات، فاستسمح منكم بزاف، نستسمح منكم بزاف، والله يحفظكم ليا.